مرة سمعت أحدهم يقول: ما دمنا أحياء سنكرر نفس الأخطاء، سنشتاق لمن لا يعودون، ونشتكي لمن لا يسمعون، ونبكي على من لا يشعرون، ونكتب لمن لا يقرؤون. وأنا أقول: ما دمت هكذا فلا تشتكي ولا تبكي ولا تكتب، بل على نفسك ازعل وحتى اندم، فأنت أنت من يتسبب بألمك، وأنت من يتحمل وزر تعبك، وأنت، نعم أنت، أنت الجاني على نفسك، فلا تلوم أي مخلوق سواك.